قال حدثنا شيخنا جامع المعقول والمنقول المحقق المدقق المفتي علي محمد رحمه الله تعالى قال حدثنا المحدث الكبير شيخ الإسلام والمسلمين شيخ العرب والعجم السيد حسين أحمد المدني رحمه الله تعالى قال حدثنا شيخ الهند محمود الملة والدين مولانا محمود الحسن الديوبندي رحمه الله تعالى قال حدثنا الإمام المحقق الفقيه والمفسر العالم الرباني سيد الطائفة الديوبندية حجة الإسلام وقاسم العلوم والخيرات الشيخ مولانا محمد قاسم النانوتري رحمه الله تعالى قال حدثنا الشيخ عبد الغني بن سعيد المجددي الدهلوي ثم المدني والشيخ أحمد علي سعد الفري رحمه الله تعالى قال حدثنا الشيخ أبو سليمان إسحاق المحدث الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا الشيخ عبد القادر المحدث الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا الشيخ عبد العزيز المحدث الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا مفتي الهند الشاولي وأحمد بن عبد الرحيم الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا الشيخ أبو طاهر بن إبراهيم الكردي المدني رحمه الله تعالى قال حدثنا والدي الشيخ إبراهيم بن الحسن بن شهاب الدين القراني الشعراني